فهمتي؟ تما راه كتبيع بالثمن، راه كتبيع ب 35 دولار، 40 دولار، produit عادي. شحال ال CPM في l'Afrique؟ قل من دولار كان عندي انا بعد. وفي المغرب؟ حاليا انا عندي صدمة صدمه. 5 دولار ونص وليدي. ميريكان ديال المغرب. ما شاء الله. Morocco، Morocco ماشي المغرب. فهمتي؟ قهرني واحد، قرب لا قهرني. هلكو هلكو. هادشي اخويا جبت test انا تيك توك اخويا، راه طلع لي فيسبوك راه. ولكن اخويا فيسبوك كتكون ساهله، ساهل دير فيه داكشي. لا صار، الا جيتي تشوف والله الا تيك توك سهل. ياك. تيك توك فاش صيفطوا لي الدراري كيفاش نطلق في تيك توك ads، الدراري اللي خدامين في GCC تما، وحق الله الا بلا ما تفرج في الفيديو جات كيفاش تلقى ads في تيك توك، غادي تدخل غادي تفهم الا كنتي déjà خدمتي فيسبوك. وساهل بحال داكشي تاع الدراري الصغار، ساهل، ما فيهش دوك بزاف les fenêtres وبزاف تاع ال options بحال فيسبوك. خص ضروري تكون تقدر تصيفط déjà عندك لنا expérience في فيسبوك، ياك؟ شنو قلتي اخي؟ صيفطنا له lien ديال هذا، قلت لي شي صافي، دابا. tutorial. اي دابا نصيفطو لكم، صافي، فكروني في ال groupe نصيفطو. الله يحفظك. بغيتو كاع انا نحط لكم عليه، ماشي مشكل، الا بغيتو كاع انا نصورو لكم. اه صور لينا. وخاصك دير لينا شي غير هو يتحل شي ليا دورة بعدا المشكل وانا معاكم ديك الساعه. كيفاش نطلقوا ال ads من تيك توك حتى حنايا، توري تشارك مع مثلا الدراري. ال ads الاول اللي طلقتو مشات 23 دولار وتسد ال compte. إيه. اه انت كتشوف. ما عليك. ولكن ضريبة اخويا انت النجاح زهرك اخي. مقدما. حلينا compte اخر عاوتاني. اه حل compte اخر جديد، وديك الساعة بدا بداية جديده. ولا خويا ادريس، oui. comme budget يعني راس مال ديال واحد غيبدا يضرب ويلقى résultat، شحال خصو يضيع ديال راس المال؟ وإلا باغي يبدي série في l'Afrique، شحال خصو يدير راس المال؟ السؤال drop فين؟ ها نقولوا في المغرب، لقاش بال ما في المغرب ولا البلاصة اللي جربت فيها انت بحكم التجربه، الا جربت في GCC قلنا. لا GC انت C وقيلا جربت خدمت فيها، ولكن عندي فيها يعني من حيتاش عاونت الدراري في ال GCC، يعني عارف عليها، ولكن ما عمرني خدمت فيها كاع. المهم نقول لك seller في ال GCC غير خصك واحد في ال normal هذا، في ال average غادي خصك واحد المليون ونص seller في ال GCC. في تبارك الله. l'Afrique راه هي اخويا راه CPM هو و cost هو. و l'Afrique 7000 8000 درهم seller. في l'Afrique 7000 درهم؟ بزاف شويه، لا؟ اي راه تقدر تبدا ب 3000 درهم، راه غتمشي السوق، ولكن كنقول لك تبدا واحد بجيه زوينة كيف ما قال لي، يعني بجيه مرتاحه، يعني حيتاش راه تكون عندك شي استراتيجية تكون مزيانه، فهمت؟ هو على حسب. تقدر ب 1000 درهم، تقدر ب 1000 درهم وتسكيلي في l'Afrique. راه شوف، راه تقدر تبدا 500. على drop ولا راك تتكلم على seller؟ ها لا. راك تتكلم على seller. هاد الاثمنه اللي قلت لك في ال GCC و l'Afrique دوت على ال seller. ها السي. لا، دابا هو قال لك 1000 درهم seller في l'Afrique، واش تجيب لك stock ولا شنو دير لك 1000 درهم؟ لا دواء هو ads seller. المهم في ال ads فاش كتكون ال CPM طايحة بزاف. 1000 commande راه في بحال ال CPM 0.8 راه مزيانه. راه 1000 درهم الا كان عندك شي دولار ونص، 1000 درهم ما تقدرش تجيب لك شي اكثر من 60 commande في l'Afrique. وداك الشيء اش قلت لي انا. فهمتي؟ اما الا جيتي للمغرب ما تجيب لك حتى لاش تجيب لك شي 10 ولا تجيب لك شي 20. 20. انا دابا عندي poste 5 دولار جايب لي هي ديك 20 ولا 15 بحال هكا. و20 عاد شوف شحال واش تكون فاهمة ولا لا. بتليفرا منها واحد 8 ولا 9. ملي تليفرا غادي تكونفيرما لك واحد 3 ولا 4 ويرجعوا لك شي 6 retour. يلا. واش هذا ال produit تاع 60% في ال retour؟ والله الا 60% ولا 70% retour. يا صاحبي ما قرب. خويا دابا انا خدام اخويا مع سانديس وما يمكنش، عرفتي ال produit ما كتعطي ليهم، واقسم بالله لا كيرجع مفردك اصاحبي. شوف كاتيجيس. فهمتي؟ كاتيجيس ترجع ال retour بعدا في سيمانه، ترجع زوين. لا شوف، سانديس من ناحية ال retour كيرجع لك في 3 ايام 4 ايام، فهمتي؟ تم. واه. هادشي هادشي بزوين. اللي مخير. ويجيو عندك وقت اللي بغيتي، فهمتي؟ يجوك حتى للدار، يعني ماشي كيحكموا عليك ولا ولكن شي. واش ما تهلاوش في ال retour؟ شنو شي بجغور؟ oui، كيلوحوه ماشي كيبجغوه. والله اخويا كيلعبوا به كره تما، كيجونكليو بها. عرفتي كترجع لك مباسه مبغجه، خصوصا الا كان كرتون ما يمكنش. دابا غير يرجع لك ال produit. اه oui. غير يرجع. هذا هو ال plan. فورس لوغ، اقسم لك بالله واحد ال produit دابا راه في ال seller، هادشي مع فورس لوغ صيفطو فاش دوزت الباك تقريبا في ذاك الوقيته. واحد الله الا ديك السيمانة عاد عيط لي ال livreur، والله ما جاوبتو برا، والله ما جاوب، بقى عندهم، طلعوا لي في راسي، والله ما خديتو، بالله خليته عندهم. عرفتي انا فين طرا ليا؟ طرا ليا واحد مرة ال retour اصاحبي ترجع على شهرين 3 شهور او بزاف اصاحبي، واخا e-commerce فين يجيبوها؟ بزاف. مشكل عشان l'agence بيني وبينها 500 متر. والله ما تمشي على رجلك وتجيبوها. وكتمشي كتقول لك ما كاينش، تقول لك باقي في كازا. service ديالهم خايب. شوف، احسن شركة توصيل في المغرب هي سانديت. السلام عليكم، كيوصلوا في 24 ساعه. شوف، واخا شي اي شركة عندها مميزات وعندها سلبيات، فهمتي؟ سانديت عندها les livreurs ديالها ولا؟ عندها livraison في اسرع وقت ممكن، ياك؟ لا، les livreurs، واش عندها les livreurs ديالها ولا خدامه مع livreur عشوائيين؟ لا، livreur ديالها. صافي، حتى كاينين شركات بزاف ما عندهمش livreur ديالهم. ال commande كتجي حتى للدار، stock كيوصلك حتى للدار، اي حاجة حتى للدار، فهمتي؟ هادشي بالزوين اصاحبي. اما كاينين ديك الشركات اللي يلاه جاو دابا كدير 20 درهم، دير 20 درهم تعطيهم produit كثير يخليو عندهم تما على 3 شهور. اوزون اصاحبي، هذا اوزون كتفشلني انايا وحق الله. اوزون اصاحبي ما يمكنش. اوزون ما كتردلكش ال retour على 3 شهور. ما كتخليه عندهم. ما كتشوفوش مثلا. صافي كتنساه بحال ما عندكش. ما تشوف تخربيقه. ما شفتيش انت بعدا وحده سميتها، ما عقلتش اش كانت سميتها، دايرين عليها واحد groupe في الفيسبوك، وكتمشي كتليفري ليك الفلوس ما كتعطيهم لكش. اقسم لك بالله علاش جيتي من هنا الفلوس. خويا سانديت اخويا في نفس النهار اخي، نفس النهار كتجيك الفلوس. المشكلة باقي خدامه، راه الشركة باقي خدامه، كتجيب ضحايا جداد كتشري لهم les commandes وما كتصيفطهمش فلوس. كيخربقوا. سميتها واش اوليفريزون ما عرفتش بحال هكا، ما عقلتش. كيخربقوا. باقي تلقى الاصل دابا وباقي خدامه وحق الله. شوف، سانديت هي عمرها غتموت بالرجوله، عمرها غطيح. انا صراحة شوف هادي expérience هادي ديال عام عندي انا ديال مع سانديت، والله خويا لا احسن شركة في المغرب. ماشي زعما، المهم انا كنتعامل معاها، جربت بزاف ديال الشركات، ولكن سانديت احسن وحده من ناحية ال support، من ناحية التوصيل، من ناحية ال livreur ملي كيتعامل معاك واحد التعامل اللي ما يمكنش، فهمتي؟ هادو واخا هما بلاتي، واخا هما يا اغلب ديال les commandes كتبدا من 35 حتى 45، ولكن تستاهل داك الثمن اللي طالع على داك ال service اللي كيدير. هو الثمن ماشي مشكل، داك هو الثمن 35 في المدن و 45. واش تخيل معايا خويا، مدينتي انا النيت غير باش يليفريوها في مدينتي 35 درهم. ولكن اخويا راه شوف في هذه الحالة ديال الراس تستاهل، هي بطبيعة الحال الا كنت يلاه بادي، ولكن تكون مسكين هذا راه كيديروا لك 18 درهم 20 بحال هكاك في المدينة ديالك. oui، ولكن هي عندها بزاف ديال les charges. انا ما فهمتش واحد اللعيبة كيديروها باش تفهم لي انا دابا. انت دابا انا مثلا في مراكش بغيت نصيفط واحد ال commande في مراكش، كيمشيو كيشدوا la commande كيصيفطوها حتى لكازا عاد كيردوها لمراكش. Oui، هادي سميت سولتو انايا. كيمشيو دابا باش تفهم دابا ال concept باش كتخدم التجارة الالكترونية ولا شركة توصيل، انه ديك ال commande ياك ملي كتعطيها انت livreur كيمشي واحد ال dépôt ديالها، هذيك l'usine فيه واحد حتى ال commande لاحظتيها كيكون فيه واحد ال code-barres، فهمتي؟ كتسكانا واش كتطلع في ال système. انا براسي بعد مرات اللي كيكونوا بزاف ديال les commandes وخدامين غير بال système، مثلا غير بالروبوت اللي كيقاد لك داكشي، كيقاد لك les commandes، كيكون الخطا بزاف. داكشي اش كي ال commande ديالك كتمشي حتى ال dépôt ديالهم وكيسكانيوها زعما واش داخله ال système ولا لا، عاد باش تقدر تليفرا لمراكش مثلا. Vrai راه كطلع هي كتسكانا جوج مرات، كتسكانا في كيبقى كاين واحد المشكل. لا، غنقول لك واحد المشكل في ال système، خصوصا ملي كتكون عندك اكثر من 800 commandes ولا 200 ولا 300، ياك كتولي صعيبة انك تدخل كل commande بوحدها فيه. كضطر انك دير واحد ال système اللي هو كيقاد لك les commandes، وهذا ال système بحد ذاته هو مزيان وماشي مزيان. كيقدر بحد ذاته مثلا فيه مشكل. بحال مثلا النمرة في الاخر ديالها 05 هي من مراكش، يقدر 05 ديك النمرة نفسها يعطيها يلوحها لكازا، فهمتي؟ هنا كيضطر مشكل كبير. انت ملي كتفهم بان راه ال système خربق لك غير في دوك 10 les commandes الاولين، كتمسح داك الشيء كامل وكتعاود تقاد داك ال système وهما كيعاود يفيريو فيه، فهمتي؟ تما راه عندهم صراحه. ولكن راه جيت تشوف راه مزيانه، راه كاين شي اخطاء راه ما يمكنش اخويا، حتى ال système ما يمكنش يدير كلشي اصاحبي، ضروري ما يغلط. خويا ما عرفتش دابا بعدا علاش بنادم اصلا باقي خدام معاهم بعدا شي شركات. اخويا شوف دابا بنادم اللي يلاه بادي الاخوان دابا كيجيو كيغرو ب 17 درهم ديال التوصيل، صافي كيمشي يتلاح. باقيين في record. oui. عليكم السلام. دابا اخويا دريس اعطينا شي واحد ال plan اللي يلاه جديد في هاد ال e-commerce، شنو هما الاساسيات اللي غادي يخدم عليهم قبل ما يشوف ال product وقبل ما يصوب شي store ديالو؟ خصو شي étape par étape. لا يعني بدا معنا من à zéro، فهمتي؟ يعني شنو باش خصو غيدير كاع يدير؟ من الأول. Oui من الاول. اول حاجة بعدا خصو يكون تعرف ال PC الاولى باش يبدا يمشي يعرف شنو هو ال e-commerce، كيفاش كيخدم ال e-commerce في المغرب ولا في العالم، شنو هو هذا ال domaine بعدا. صافي مورا هذيك الساعة يبدا بال pratique، ما يبقاش يتعلم غير بالشوفان وصافي، يبدا OK بال pratique. شنو هو هذا ال pratique هذا؟ يعني عطيني واحد ال plan، واحد الخطة غادي يتبع عليها ضربه ضربه. يعرف بعدا الفرق بين les marchés، كل marché شنو المميزات ديالو والسلبيات ديالو. مورا يبدا يطبق، ما يبقاش كيفكر بزاف. يعني التطبيق مثلا غادي يمشي يبدا يقاد store YouCan مثلا، يعرف شنو هو ال landing page، شنو هي ال product page، الفرق بيناتهم، شكون اللي حسن فيهم. يبدا يقرا الفيسبوك Ads مثلا الا كان بيخدم بال Meta Ads. وإلا كان بحال هكا ما عندوش واحد ال budget باش يخلص واحد ال formation في فيسبوك Ads، فين غيتعلمها مزيان؟ بالنسبة لل budget راه انا عطيتكم formation راه بطيح لك 100 درهم 200 درهم، ما يمكنش شي واحد ما عندوش 200 درهم غيبدا ال e-com، فهمتي؟ الراي تاعي ما عرفت الصراحة. الا مثلا ما بغاش يخلص يدير بحالي فاش يلاه كنت مشيت غادي تتعلم في يوتيوب، ولكن المشكلة هو انه يوتيوب راه غادي تمشي تصنت لانس اورا، غتصنت للسيمو لايف، غتصنت لديك الدريه جيهان، غادي تصنت لهم كاملين، مرات تمشي عاوتاني تصنت لدوك المراكنه، تمشي تصنت للمصريين، تمشي تصنت للهنود، وكل واحد غادي تاخذ منه formation. ودابا المشكلة في هذا الشيء هو انه كاين اللي غتلقى عطيك formation غلط، كاين اللي غتعطيه وحده صحيح، وانت يعني باش تعرف واش صحيح ولا غلط ما غادي تعيق بالقلب طاح في ذاك المشكل ويمشيو لك فيه فلوس، عاد تعرف بلي راه ديك ال formation راه غلط. هذا هو المشكل. دابا فهمت. دابا تبع des formations على دوك اللي تبعت. Oui. كتسمعني ياك؟ اسمك. قلت لك دابا دوك les formations اللي تبعت مشيت معاهم étape par étape، ملي وصلت باش نلونسي ال Ads بحال فهمتي عاوتاني خاصني نرجع نشوف كيفاش بحال ما غتلقاش بعدا. شوف طور يوتيوب كامل ما غتلقاش شي واحد عطيك من A حتى Z، ما كاينش كاع الشيء المفيد. المفيد على قدو اللي عام هما كيصوروا فيه وما عطاوش فيه كلشي. مفيد كاع ما كملتش هو كاع مفيد راه كلشي عارف السبب علاش دار المفيد اصلا. دايرين ولا قبل شي بي؟ لا قبل، لا ماشي شي بي، لا قبل YouCan، لا قبل COD Network. شي بي راه ديالو شي بي انا صورها. ايوا راه حتى هي دايرين على قبل. على داروها في المفيد. لا انا ما كملتش، ولكن ديك formation اللي دار في يوتيوب كيقول بنادم زعما كيدوي عليهم على المفيد على اساس داروها على قبل شي بي. ما عرفت الصراحة، انا ما كملتهاش، لا راه ما كملتهاش. ودابا بالنسبة لواحد مثلا الا كان صحة بيضاء راه غيستافد منها بزاف. ولكن فاش غادي يجي يبغي ي pratiquer غادي يوحل. غيوحل، غيشوف داكشي اللي قرا ماشي هو اللي كاين في ارض الواقع. فهمتي. قول لي خويا دريس، ما كملتليش الجواب على الا بغيت تخدم drop في المغرب شحال خصك ديال ال budget يكون عندك ديال ال ad، عاد تبان résultat ال drop seller في ال drop. شوف، هو ما كاينش واحد العدد، واحد الرقم محدد، حيت كيبقى كل واحد اول حاجه، كل واحد المكتاب اللي مكتاب عليه، وكل واحد القاضي، ياك؟ هادو اولا جينيا. عاد ثاني حاجة كتجي كتشوف كل واحد عقلو كيفاش داير، كل واحد l'entourage ديالو كيفاش داير، كل واحد العائلة فاش كاين كيفاش دايره، كل واحد الخدمة فاش خدام، كل واحد ال salaire الشهري ديالو. ما تقارن ليا salaire تاع استاذ مع salaire تاع عسات باغي يبدا ال e-com، فهمتي؟ هادشي كامل تيحكم. عاد كيبقى عاوتاني على عقل personne كيفاش داير، واش بنادم طماع، واش بنادم باغي يتعلم، واش بنادم عارف التجارة خسارة ورباح، فهمتي؟ ولكن زعما على العموم زعما نقدروا نقولوا زعما اذا الانسان ضبط وخدام وخدام القواعد الصحيحة ومشى مزيان، ها بقى شي قايبان له ال résultat اي باش يستأنف صافي. لقاش كاين اللي lancer ال campagne الاولى غادي يدخل المبيعات صافي الامور مزيانه واخا. طرات بزاف، طرات ليا معايا بزاف اللي يلاه باشين كطرا لهم بزاف. المشكلة دابا هي مزيانه كيت motiva في الاول، ولكن فاش كيجي كيكمل تيولي كيبان لك ال e-commerce كامل وبديك النظرة تاع طلق غير campagne الاولى راه غتصدق لك، فهمتي؟ هو بالنسبة للمغرب COD drop مثلا، ندوي مثلا على تاجر COD، تقدر تحتاج معاهم مثلا واحد، الا طبقتي كيف ما قلتي كلشي صحيح، تقدر واحد 3000 درهم بحال هكاك، 4000. بيتي seller في المغرب واحد 8000 9000 على حساب ال produit. دابا مع شحال ديال COD؟ 3000 غير في ال ads؟ لا، وراه اصلا تاجر COD انت ما كتشري والو، كندوي على ال ads. زعما 3000. واش 3000 غادي يبقى يبان، غادي يبان لك ال résultat؟ لا، دويت على budget باش تبدا في ال COD drop. اما زعما باش تشوف résultat راه تقدر $5، راه $5 انا وياك دابا قدام الدراري $5 نطلقوا بها campagne تجيب باسيت دابا. دابا سير كيفاش باغي نطلق دابا واحد ال produit دابا سير. باش نوريه معنا بنادم هنايا ما نقدرش نوريه. لا، ولكن كتقصد انت يا اخويا باش نفهمك مزيان ويفهمك حتى الناس اللي يوصل لهم هذا الفيديو. دابا انت كتكلم على انه 3000 درهم ك cash flow، يعني تدورها باش عاد يوصلوك الفلوس ديالك يعني هكا، ماشي 3000 درهم انه باش توصل لاول مبيعه ديالك ولا انك تحقق نجاح. لا، اول مبيعه راه كيف ما قلت لك ديرها ب $5 $3 نديروها دابا. اليوم شحال؟ اليوم 1 في شهر 8، اليوم تدخل لك المبيعه الاولى. ولكن الا مشيت مزيان مع COD مثلا يعني يقدر الانسان يجيب واحد ربح شهري ديال 3000 درهم 4000 درهم، ولا لا في ال drop ما تحلمش بها؟ تقدر دير بزاف اكثر ما كتصور، تقدر دير نفس ال salaire اللي غادي يدير واحد خدام salaire. في ال drop؟ في واخا منتوجات محروقين واخا؟ ما محروقينش، علاش محروقين؟ راه les produits في تاجر السعودي كتلقى بنادم مسكين عليهم في ال ad library نفس les produits. علاش اصلا les produits، شوف مول ال service قال، راه مول ال service بفمو قال، مول ال service تاع تاجر السعودي قال لهم les produits اللي حنا جبنا لكم راه هما les produits اللي جايبين في درب عمر. غتمشي لتما درب عمر ما غتلقاش شي produit اخرين من غير هذوك اللي حنا حاطين لكم. يعني دابا هذوك ديال درب عمر، هذوك ديال درب عمر راه محروقين. ولكن علاش بنادم مسكين فيهم؟ زايدين في الثمن في التاجر. يكون من هذا الموضوع هذا من في الاول ال live، فهمتي؟ راه من حقه، راه اكثر من 300 مليون هي اللي محطوطة. لا، هو دابا كيتكلم على واحد des anomalies بشكل انا نقبل ديك 10 دراهم حتى 20 درهم، ولكن راه كتلقى شي حاجة لا يعقل. مثلا واحد الحاجة انا لقيتها في تاجر سعودي ماشي وحده ولا جوج، كتلقاها تقريبا تقول 120 درهم وراه ملونسين عليها ال ad ب 169 درهم. ولكن شوف، ما تديش على هذوك، ما تديش عليهم، خاصك تشوف vraiment الثمن الجماله بشحال. مثلا واحد الدريه مثلا في اكادير، ياك؟ مشات شافت واحد ال produit تما في الجماله تاع اكادير، لقاتو داير 50 درهم، ياك؟ لا، لقاتو داير 40 درهم، لقاتو 40. فجات لتاجر السي عودي لقات نفس ال produit داير 50، زيدين فيها 10 درهم. معقوله معقوله. وخدمات عليه، وخدمات عليه في بلاصه ما شوف، وها دابا هي كاينه في اكادير وعندها في capital ديالها شي 4000 درهم، وما مشاتش شراتو، والله ما مشاتش شراتو، مشات خدمات عليه في تاجر السي عودي. عندها صح. انت شي ما بقالكش باش تلونسي الارض، فين غادي يبقى لك باش تلونسي؟ الا مشات شراتو جمله غادي تبقى مزيره، ما تقدرش تلونسي الارض. داكشي اش قلت لكم، يعني تاجر ديك 4000 درهم ولا 3000 درهم في السعوديه drop راه غير ديال ال ads، باش تطور بها، باش تشد واحد 500 درهم مثلا ولا واحد 700، غتحطها في واحد ال produit، غتجيب به مثلا واحد 25 مبيعه مثلا. ديك 25 مبيعه غتسناها تليفرا، غادي تشوف راسك واش خرجتي رابح ولا خاسر. تبقى ديك 4000 درهم غادي كتكبر فيها ولا غادي كتنقص فيها على حسب انت وخدمتك كي داير. صح خويا، شوف تبارك الله عليك، ديك 170 درهم اللي كتزيدها راها لاصقه هي هذيك. ديك الحساب، شوف ديك الحسبه باش نقول لك، ديك الحسبه كنديرها في ال seller وفي ال COD drop، خدام انا seller كندير فيها نفس الحسبه. وانا الفكره اللي كانت عندي هي 100 درهم. 100 درهم على قبل اش؟ في الاول كنت نفكر انا بلا drop بلا COD تاجر، كنت نقول السلعه الا جبتها، كنشوف ثمن الجمله كنقول خصني au moins نزيد 100 درهم، ولكن 100 درهم ما كنتش فاهم. شوف باش نقول لك، انا نقول لك قدام هاد الدراري هادو، انا امتى بديت ال e-com؟ فاش كانت عندي واحد تقريبا في الاخر، فاش كانت عندي 16 عام 17 بحال هكا، يعني تقريبا دابا عام هذا. نقول لك بشحال بديت ب 100 درهم، وما بديت لا COD drop لا والو، بديت seller ب 100 درهم. اكيد زدت لها. اقسم لك بالله، ولكن ما بديتش produit ب 100 درهم. marketplace. produit واحد. شوف ما شري، اسمع، انا اشرح لك انا ال système، ما كاينش باش نقول لك ال produit ولا كنشرح لك ال système. كنت دايز من حدا واحد المحل، هو بان لي تبدا واحد ال produit، مشيت سولته قال لي 100 درهم. جاتني واحد الفكره تاع مقاول وكذا ورجل اعمال، اش مشيت درت؟ صورتها وانا نحطها في marketplace. هما بدا بلا ما كيسولني عليها. كيف مع واحد السيد قال لي راه غندوز عندك غدا الصباح هنا في مراكش، قال لي غندوز عندك غدا الصباح بغيت نشريها. مشيت غدا الصباح ولا نمشي لذاك المحل ولا نشري ديك اللعيبه ب 100 درهم، وجا عندي السيد بعثها لي ب 150. ناض. بقي هادشي هي البديه ديالي انا دابا عام هذا هكا، بديت انا seller ب 100 درهم. داكشي شي واحد سولني على راس المال تنقول له ما نقدرش نقول لك، راه تيبقى على حساب عقلك كيفاش داير. يعني تقدر تبدا من والو اخي، تقدر تبدا. والله. خاص تكون عندك الفكره وصافي. اي. شي une fois تبدا وما تخسرش راس المال، بحال مثلا بعتي انت هادي ب 150، شي دورو. خاصك ديك 150 هي تعاود تستثمرها. خصوصا مثلا الدراري COD drop، الا مشاو غير break even، غير ياخذوا expérience اهم من الفلوس. يعني ديك الخبره تاع انك تطلق ال ads والخبره في انك تكون media buyer ناضي. ديك expérience. كافيه. اللي ما عندكش خويا، اللي ما عندكش هو ال ad account جديد ما كيعطيكش les bons résultats في الاول، يعني كتستنى 15. واش انت عندك المشكل ديال ال spend؟ عرفتي شحال من واحد صيفط لي عنده هذا المشكل؟ واو ظهر هو. ما كيصوبش. ما كيسبندش. كيحس بحال واحد الانسان داخل. الصبر وصافي. المهم راه بارطاجيت معكم الحلول تاع المشكل هذا تاع ال spend، قلت لكم المهم تديروا دوك الحلول، راه صبروا واحد 5 ايام 10 ايام بحال هكاك راه غيتحل لكم المشكل. ماشي زعما شي مشكل اللي غيبقى ديما، راه فيسبوك براسها باغا فلوس، ما جاش تقول لك لا ما تعطينيش فلوس. والله الا بصح. عطاتني امكانيه ديال انني نزيد ad account اخر، نزيدو ولا غادي نبيرتوربي؟ خلي واحد. خاف غير يمشي يتسد لك ال compte ولا شي حاجه. تسدو بجوج، oui. هذا هو، واحد ولا هذا يتعامل مع شي قنبوله. انا والله نصور لك ال account، نصور لك ال ads manager ديالي، عندي جوج تاع les business manager، كل business manager عندي فيه ad account واحد. business manager خدام به، كنت خدام به في l'Afrique، وواحد داير المغرب، صافي. جوج تاع les pixels صافي. داك ال tracking نديرو ولا ما نديروش؟ شنو؟ داك ال ID tracking ديال اللي كيتزاد مع البيكسل. ما عرفتش انا هذا شنو هو. مع البيكسل هو اللي كيتراكي اكثر، اللي يخدم مع ال serveur ماشي مع ال site. واش YouCan مع فيسبوك؟ الفيسبوك مع ال compte ديال في YouCan. باش تربط البيكسل. ماشي بيكسل، واحد اللعيبة سميتها ID tracking، هذاك اللي كيكون يقدر بحال دابا الا واحد عنده ايفون ما غاديش يقدر يتراكي ال pixel، ال pixel محدود. ولكن علاش هادشي؟ باش كتزيد تراكي اكثر، كتزيد لقاش دابا الا شي واحد دار مبيعه وعنده ايفون راه ما يطلعلكش، كيكون موثوق اكثر. ما عرفتش انا صراحه، فاش كنت خدام ب YouCan ما عمرني درتو، كنخدم انايا بال IG، كربت ال IG تاع ال dataset في الفيسبوك مع YouCan وصافي. ولكن اصلا المشكل كاين داك المشكل تاع YouCan مع البيكسل تاع كيدوبلي les commandes ولا كينقصوهم، راك عارف. ال ID ديال ال dataset ما درتهاش انايا، ما كاين حتى شي فيديو كيهضر عليها، ما بغيتش نديرها. لا راه على باش كتربط انت البيكسل مع YouCan؟ ضروري يا صاحبي. راه هي اهم حاجه. شوف دابا انا درت ال test ديال l'event ديالي، راه كاين كلشي هو هذاك، ولكن هذه القضية ديال ال ID مع ال dataset ما عرفتش شنو كتقصد بها بالضبط، شي حاجة زايدة على داك الفيديو ديال كيفاش نربطوا البيكسل ولا هو هذاك؟ هاد الفيديو هذا فين شتيه؟ كاين في داك ال groupe ديالنا. ماشي انا اللي بارطاجيت ياك؟ لا. مش ديال انس ولا ديال من؟ داك ال community ديال عبد الرزاق اللي عطيتهاني. ولكن هذاك راه ال méthode باش ربط هو باش كنربط انايا. هو هذاك، لا كاين الناس اللي كيقول لك تزيد شي حاجة اخرى. لا داكشي هو نفسه هو ديالو. انت داخل انت معايا في Skool، صافي انسى، تبع داكشي تاع عبد الرزاق في Skool، صافي نسى ليا يوتيوب وداكشي. كيخلقوك اصاحبي كل مرة كتطلع لك عليهم ولا. انا شو انا ما تفرجت لا في يوتيوب لا والو، قلت لي دابا تخربط. والله الا. دخلوا الشك اصاحبي، والله الا دخلوا الشك. يوتيوب. اسمع لي نسولك مع غنهبط. خويا عندي قول لي دابا ديك ال formation واش كيمشي معاك بحال هكا بخاشي étape par étape ولا كيلوح لك غير formation ديك اللي قلتي لي؟ شوف، تيطلق فيديو هو مسجل داكشي، داك الفيديو معاك كتدخل تيبدا معاك واحد الفيديو، خويا عقلك خصو يكون كذا وكذا، التجارة راه خسارة وربح، الحاجة الاولى. تيبدا معاك الفيديو الثاني YouCan، الدراري ها هي YouCan، كنجيو كنحطوا التصويره هنا، كنديزاينيو هكا، كيجي داكشي قدامك، ماشي تيبقى تيبلابلي، تيبقى الدستور متكامل. وكيطبق. داكشي كامل قدامك. ندير واحد اللعيبة نديرها معاه، اسمح لي. copier coller. ندير واحد اللعيبة نديرها معاه، غادي نحل فيسبوك business واحد اخر ونمشي مع étape par étape، احسن من ماشي هذا اللي مشكل، عندي اللي déjà مقاد. صافي جير مع، شوف سير مع étape par étape، لقيتي شي مشكل شي حاجة صيفطها في ال groupe ولا صيفطها لي privé، راه نحلها لك، ما كاينش مشكل. قول لها ما تزيدش من يعني على راسك. حسابك هذيك copier coller. كلشي، يعني بلا ما نقلب في شي بلاصة اخرى. شوف هذا باش شنو نقول لك؟ في البدائي كاع بحال اللي ما راكش عارف هو باش مزيان. خصك دير راسك في الاول ما عارف والو. انتم شوف، ها انت شوف داك الدري اللي صيفط هنايا في ال écrit، شوف اش قال لك على ال cours باش تعرف. فاش؟ شوف ال message في ال Meet، قال لك راه ال cours واعر، فهمت؟ دابا بعيدا على هذا الشيء هذا، نعطيك انا دوز كاع نجي privé، راه نعطيك tester كاع قبل ما تخلص ما والو، نعطيك tester وشوف كيف يجي، تشوف داكشي اللي قلت لك راه هو اللي كاين. اه سير كمل. صافي. اش كتقول دابا؟ علاش فكرني؟ قلتي كيمشي معاك، كيقول لك هادي كيدوز ل YouCan. اي دابا كي قالت معاك store YouCan من A تال Z، كيديزايني قدامك، تيختار تيشري ال domaine تاع store قدامك، تيليكي ال domaine، تيدير كلشي قدامك، بحال هو دابا خدام مع راسو، ولكن هو مريكوردي لك داكشي، فهمتي؟ تيسالي معاك YouCan، تيدوز خويا ها هو الفيسبوك Ads، عندك كيفاش تكري profil فيسبوك من الاول، compte فيسبوك كيفاش تقادو، مورا فاش تقاد compte فيسبوك ها انت كيفاش تقاد ال Ads، كيفاش تقاد ad account، كيفاش تربط البيكسل، سالي شي. ودوك الفيديو ما فيهمش مونتاج. Spontané بحال داكشي كنحط في يوتيوب بحال هكا. دريس دريس، تكلم لهاد خونا، ها ترى اكتب لك في message. دريس، بغيت نسولك على واخا بلاتي غير نجاوب نسالي مع الدري قال لك بغا ديك الساعة نجاوب. ها هو هنا صيفط. صافي، تيجي معاك فيسبوك Ads، تيوريك كيفاش تطلق campagne، ديك structure اللي انا كن partager معاكم في ال groupe تاع اربعة les ads، داك الشيء راه جبتها من عنده، حيت انا داك السيد وليت تعلمت منه، فهمتي؟ مورا فاش كتسالي الفيسبوك Ads، عاوتاني بغيتي تيك توك Ads راه كاين، بغيتي سناب شات Ads راه كاين، بغيتي store Shopify حتى هو راه كاين. قبل من هذا الشيء هذا كيوريك واحد الفيديو ولا ما جوج فيديوهات كيفاش دير research product. داك ال research product اللي شرح لك قدام عينيك، تيختار واحد اربعة les produits، ودوك اربعة les produits اللي تيختار قدام عينيك تيتيستيهم في ال ads قدام عينيك، ودوك les produits اللي كيتيستي قدام عينيك هما نفسهم اللي وراك كيفاش تطلق عليهم ال ads اول مرة، كيفاش تطلق ال ads على دوك les produits. دار research product عليهم قدام. كدوز واحد 24 ساعه، تيعاود يدير فيديو اخر، تيقول لك ها هما les produits اللي خدموا، ها هما اللي ما خدموش. موراها تيدير واحد الفيديو اخر كيفاش تسكيليو، تيسكيلي في دوك les produits اللي اختار قدام وداك ال store اللي قاد قدامك النهار الاول. يعني كلشي دازت عاوتاني. المهم ال course تقريبا واقيلا سجلوا في مده تاع شي 6 شهور، يعني من 2025 حتى 2026، ورجعت في 2026 بواحد الفيديو تيقول لك ها كيفاش تحسب ال profit ديالك والمصاريف ديالك باش تعرف راسك كيفاش خرجتي رابح ولا خاسر، وتيجي تيوريك دوك les produits اللي شرح لك في الاول في ال formation، تيوريك هذا راه ضرب فيه profit 7 مليون، هذا ضرب فيه 4 مليون، توريك بالارقام بكلشي. هما نفسهم النيت كيعطيك ال résultat ديالو. ما كاينش شي ما وراني شي formation في التاريخ فيها هادشي، انا بعدا ما عمرني شفتها. صافي، المهم راه انا اللي صيفط لك قبيلة message اللي دويت معاك قبيله انا. دابا نجاوب على message، صافي. صافي. مرحبا. نشوف هاد السيد اش قال لك. خوتي، عندي مشكل، واخا كنحل المايك ما كتسمعنيش. دريس، بغيت نسولك على ال produit page اللي قلتي لي صايبها، شحال ال max ديال التصاور اللي خصني ندير فيها؟ واش كدوي على التصاور في ديك البلاصة تاع التصويره ال product page ولا كدوي على التصاور في ال description؟ تقول لي. المهم نصيحه، في ال store كامل en général، store كامل ما تفوتش فيه واحد خمسة تصاور، اربعه، باش ما يبقاش، خصوصا الا كان YouCan. شو YouCan، نصيحتي انا ليك، اللي بغى يخدم ب YouCan ما يفوتش واحد ثلاثة ديال ال product، صافي، تفوكيس عليهم، ما يحاولش. شوف شوف، اللي يلاه باجي الى لقى produit واحد يشد داك راس المال كامل اللي عنده، يبيع دارهم ويسكيلي في داك ال produit. بالرجوله، oui. صافي. ماشي ديك المصطلح انه يبيع دارهم، ولكن المهم كاع ال profit اللي كان عنده غيخسرهم على اي، المهم هادشي اللي قصدت، يعني كاع اللي عنده يحطو في داك ال produit، حيت انا كان جا عندي واحد السيد. تقدر 100 درهم، 200، 300. قال لك راه خدام في جوج les produits، خدامين فيهم les taux مزيانين. هذا واقيلا كان في ال GCC، وعنده قال لك خدام فيهم مزيان وعنده les taux مزيانين، وقال لك بيمشي بين تيستي produit الثالث. قلت له وشحال كتجيب من order فيهم؟ قال لي تنجيب خمسة في النهار. قلت له وعلاش ما تمشيش هذوك تجيب فيهم 20 order في النهار؟ بغيت تمشي تقلب على produit اخر خسر فيه ال test. والله دابا شو، دابا الاكبر خطا اللي كيديروه الدراري يلاه كيبغيو يبداو e-commerce هو انه كيبغيو يخدموا على بزاف ديال les products، فهمتي؟ وهذا راه مشكل. خاص كل واحد، كل produit تعطيه وقته، تكونسونطرا معاه، فهمتي؟ وتيستي فيه حتى هي ديك الساعه، حتى لا ما عطاكش علاش عندك الحق تبدل ال product. دابا باش يعرف بنادم امتى حنا كنبدل، يعني امتى كندوزو، امتى كنخليو واحد ال produit خدام وكنمشيو كنقلبو produit اخر، هو فاش ما كنقدروش نسكيليو اكثر في ذاك ال produit، كتساتورا l'audience ديالو. مثلا يعني مثلا واحد ال produit، مثلا واحد الدري يلاه باجي، مثلا لقى واحد ال produit كيدخل له واحد ال profit مثلا 2000 درهم في الشهر. ذاك ال profit 2000 درهم في الشهر، علاش ما يمشيش يسكيلي فيه اكثر ويدخل 10000 درهم في الشهر؟ اه، بنفس ال produit. اي، مثلا انت بقيتي كتحاول تسكيلي، ما قدرتيش تفوت في ذاك ال produit اكثر من 10000 درهم profit في الشهر، ديك الساعة سير produit اخر، جيب produit اخر حتى هو ضرب فيه واحد 10000 وبتولي كتدخل 20000 درهم في الشهر. هذا هو. ولكن ماشي انت واحد كتدخل منه 1500 ومشيتي الاخر كتدخل منه 1500 والاخر كتدخل، راه ما يمكنش، ما يمكنش، تخربيق هذه. عندي واحد السؤال اخوتي، فوقاش تقطع لياس من ال créatif واخا ما تجيبش مبيع؟ فوقاش خصو يوصل ال CPM ولا شنو l'indicateur اللي صافي من نشوفو نوقف ديك ال ad؟ اه oui، خصوصا اذا كان ال CPM طالع. دابا ال produit الا كان خدام راه 24 ساعة الاولى كتشوف فيه résultat. خذ بعين الاعتبار ad account جديد. عندك مشكل spend ولا spend عندك normal؟ لا، ما كيوصلش داك l'objectif اللي كنعطيوه له في النهار. شحال؟ دابا كنعطيه 5 دولار في النهار، دابا 4 ايام مازال يلا وصل ديك 6 دولار. في 4 ايام كامله؟ واه. ما خصكش اصلا تاخذ ال ad account، تطلق اصلا campagne produit، خصك تبقى غير توارمي فيه بعدا دابا وصافي، تحل مشكل ال spend. بقى تطلق غير تصاور، غير دير غير اللوغو مثلا تاع store ديالك. باقي يلاه جديد، فهمتي؟ شي حاجه. انا ورميت. يلاه account جديد، ضروري ما يدير يبحث تصاور. خصو تحل مشكل. الحملة الاولى، في الحملة الاولى راه في النهار الاول وقع لي هكا، بصح النهار الزوج الثالث صافي بدا تسرح. داكشي علاش انا ندير ال campagne. دابا شحال من campagne اللي طريت في هذا المشكل في الاخر؟ هذه هي الاولى. عاود زيد واحد اخرى، شوف tester واحد اخرى بشي produit. الا لقيتي فيها نفس المشكل صافي حبس لي produit ووارمي ليا بالتصاور ولا شي حاجه. صافي OK، ولا ما نخليش هذا تيتسرح، الا خليته ما يتقادش. خليها مطلوقه غير هو دابا تبقى تحرق لك دولار في النهار الا والو. درتي واش؟ لا ما شوف، احسن يسد. الدراري اللي صيفطتي هذا المشكل في privé. اي، تكلمت انا وياك. قلت لك المشكل، قلت لك الحل تاع la carte bancaire وال funds. واه، درتو. درتيه؟ واه، درتو. صافي، طلق campagne اخرى engagement وصافي، حبس le produit باش ما تخربقش فيسبوك. نحبس لهاد ال campagne. لي سبيندات لك 6 دولار في 4 ايام غير. ياك؟ صافي راه نفس ال rythme تبقى تابع. اللهم سد خاي، سير des campagnes اخرى جديد. صافي، الله يحفظك. طلق، شوف كاع انت يا دابا خصني نقول لك واحد ال plan تسد ال compte. سير كاع انت مثلا تطلق واحد ال campagne مثلا ياك على produit، ولا شوف، ولا انت كاع هادي اللي طرق دابا، سير وتجيب لك ديك، شد شي ad set فيهم تجيب لك في ثلاثة مثلا ولا في اربعه. ياك؟ اه، ما تعرف هادو كيتسرح فيهم ال spend، الا ما صدقاش صافي. غيتسد لي ال compte. دايرها CD. شوف راه risqué هكا. يقدر يتسد. oui، احتمال كبير انه يتسد، ولكن احتمال عاوتاني كبير انه يقدر يتسرح لك. اه، دابا يا اما غيتحل المشكل. اخويا ما نمشيوش في ال risque. دابا خايف، دابا داكشي خايف لي تسد لي ال account. راه مصيبة الا تسد ال account، راه مصيبه، ما عنديش حتى شي profil اخر. يمشي لك كلشي اخي. صافي، شوف فيها هادي ودير campagne اخرى، دير فيها ad set وحده و créatif. توكل على الله. créatif، دير فيها التصويره، دير فيها اللوغو تاعكم. صافي، ما نديرهاش sales، نديرها غير engagement. لا، engagement. صافي. صافي الدراري، واقيلا ما عرفتش، قلت لكم ال live فيه ساعه، درنا شي ساعة و45. المهم، اللي باقي عنده شي سؤال ولا شي حاجه، اصلا الدراري صافي عياو مشاو، اللي باقي عنده شي سؤال. اه، يلا كيفاه. السلام عليكم الدراري، بخير؟ كلشي مزيان؟ وعليكم السلام. وعليكم السلام، مرحبا. سمحوا لي، انا يلاه بادي وبغيت نسول على carte bancaire اللي باش غادي نبدا، حيت عندي البوسطه وفيها واحد كارت، هذيك كارت افتراضيه، ومثلا فاش كتشري كيقطعوا لك 5 دراهم وكيقطعوا لك 1.6 ديال، كيقول لك ما عطيش التحويل ديال العملة ولا ما عطيش داكشي. واش كاينه شي حاجة احسن؟ بنكة زينة. بنكة مجنونة. شوف، CIH احسن بنكة. CIH، CIH. CIH. بالرجول ما كيقطع لك والو، داكشي اللي غتحطو هو. داكشي اللي غتدي لك فيسبوك هو اللي غتدي، ما يزيد عليك والو. ودي زعما شي compte عادي ماشي؟ شوف، قادو غير من التليفون، من l'application تاعهم، قادو راه بيعيطوا لك. و gratuit كاع. اه، ما تخلص حتى درهم، طلقات بيقادوا لك فابور. 5 ايام كلشي فابور. حاجة وحده. لا ما تمشي انت كاع. حاجة وحده اللي غتخلص عليها هي l'international، باش تخلص ال ads داكشي غتخصك تخلص 50 درهم في العام، صافي. 50 درهم في العام؟ العام كامل 50 درهم. وهذا خويا راه كيقطعوا 200 درهم في العام. ويلي. شوف، وتيقطعوا مازال واحد شي حاجة في كل 200 درهم وطامعين ليها واحد. دابا انت فيسبوك اه. هذيك 1.6 او هذيك 5 درهم غير فاش كتشري. اما خلي فاش كتكريا هذيك الكارت بشي 25 درهم وخلي وخلي وخلي. oui البنك المغربي oui. شوف انت اخويا. شوف سير اخويا حل حساب في السياسة اخويا. الساعة التجاري تا هو ناضي. التجاري مزيان. التجاري داروا ديك واش داروا ديك اللعبة واخا تاع carte virtuelle ومفرقها. المشكلة هاد ال carte virtuelle اللي كيكريو هذا ب 25 درهم وعندهم هما فابور. كري كل 24 ساعة كري وحده فابور. يلا داروا داك الشيء مؤخرا ناضي. انا كنفكر نديرها انا ولكن عندي السيارة اخويا ما عنديش. ما شحال تيخلصوا هذيك والله ما عندي السيارة باش نبقى نحمق راسي. اللهم اخويا نخلصو حنا 50 درهم ونتهناو نعام كامل اخي. وحق الله. ايوا المشكل دابا داك ال dotation كتسالي. كيهز كلمة. عندي باش خايب راسي. حتى ال service ديالهم شوية ناقص. فعلا ال service ماشي ما طرا ليا شي مشكل معاهم صراحة. حيت انا ما عمرني وصلتهم اصلا. من نهار خديت la carte ديالي ما عمرني مشيت عندهم. عمرهم شافوك. كندخل فلوس كندخلهم من ال guichet وتنتهنى. صافي بلا. وبالنسبة لل dotation مالها؟ زعما فاش كتكمل لي؟ كتكمل اخويا خصك تمشي تخدم بال RedotPay ولا شي بنكه خارجية. حاجة internationale ياك. اي بحال RedotPay كنخدمو normalement بال RedotPay ولا داك Stripe. ولكن Stripe اغلبية كيديروا Stripe على حسب ال service. مثلا كاع في l'Afrique ال service مثلا سي اودين افريكا ولا Colis Sweet في l'Afrique تيخدموا بال Binance كاع. Binance كاع ولا Binance عندهم. كيقول لك الا بغيتي نصيفط لك ال CH خاصك تكون فوق 5000 درهم. كيشرط عليك oui. مزيان Binance كنبيعها P2P اخويا ومهني. وكيخصك تحولها عاوتاني مزيان. هي تنبيعها تما مخيل تطبع هي دغيا في 10 دقائق تنبيع كيف ما كان. كاين اللي يشريها 20 درهم كتلقى صاحبي تما بنادم صاحبي حاط لك باغي يشري 20 مليون صاحبي. ما فهمتش كي داروا لها مغاربة 20 مليون تاع الدولار كيفاش ما تسولنيش ما عرفتش شنو يديروا بها صاحبي تما في افريقيا. فهمتش. بغيت دخل ل Binance، دخل ل Binance شوف بنادم تلقى حاط لك تما سميتو 2000 دولار 10000 دولار باغي يبيع. منين جاب داك ال solde الله اعلم. واخا يكون شي bloqué ما غيكون عنده داك ال solde. oui عرفتي بعدا هذاك Binance عرفتي شحال كنت motivé منو فاش كندخل نبيع شي حاجة. واه تخيل تقول دابا تخيل دابا عايشين معاك في البلاد اصاحبي. كيطيحوا السوق اصاحبي. خويا بنادم عنده فلوس ما لقى ما يدير بها صاحبي كيخوروا راسه. بغيت نسولك اخاي. مرحبا. على الخدمة في l'Afrique كيفاش دايرة؟ شوف انت اخويا الله بادي اخويا بدا بالمغرب الله يسهل. يلاه باجي نسى l'Afrique. نسى l'Afrique اخويا. دابا انت غتدخل على واحد ال domaine اللي اصلا انت ما عارفوش ما يمكنش انك تسكيلي فيها. كفكرة اخويا l'Afrique زوينة. زوينة الا كنتي déjà كنتي خدام ماشي انت اول مرة غتخدم في l'Afrique. ولكن فيها مشكل ديال ال logistique فيها بزاف. ولكن راه دراري ولكن دراري حيتاش اصلا شركات livraison راه ماشي بحال المغرب تيخدموا المغرب كامل ولا شي حاجة. يلاه بادي عندهم هادشي. تيخدموا ما في مدن الكبار وصافي بمعنى غير العواصم وداك الشيء. اي معناتها كتخدم شي produit مثلا شي winning product كتبيع فيه واحد 200 pièce مليفريا ولا شي 300 livrées صافي وكتحبس كيتساتيرا روجو. ولكن راه مزيانه راه ديك سميتو بلاتي تحقرها شوية. واه vrai راه ديك 300 pièce livrées راه 3 مليون هادي ونديروها 100 صح. 100 راه مزيانه صح بانه باقي يلاه جديد راه بخير صح. وبنادم كيشري. oui ما كايناش فين المنافسة. فاش كنت ميت السوق بزاف فاش كنت خدام باش تمد بلاصتك خصك راس المال. اغلب تيشريو من عندي دوك اللي خدامين في الحكومة في البوليس فهمتي تيكون عندهم déjà فلوس ماشي عام carte bancaire العيبات. ماشي دوك الناس اللي عندهم بيكالا وكذا راه ما يشروش من عندك. تما كاين اللي عندهم les restaurants كاين اللي عندهم les hôtels كاين اللي عندهم مشاريع ديالهم كاين اللي عندهم شركات فهمتي. اي دولة راه فيها الطبقة الفقيرة والغنيه. ولكن كي داير ثاني ال CPM كطلع ثاني شويه. لا هابط بزاف. هابط صعب وخي. حيت اصلا فيسبوك راه بالنسبة لها l'Afrique ما فيها لا بيع لا شرا، l'Afrique باقا تجي. هادشي اللي كيقرا هو. CPM كيقدر يطيح عليك 6 دراهم، 7 دراهم. والله العظيم cost. انا زعما ال cost وال cost، ال cost par lead غادي يطيح عليك ب 5 دراهم، 6 دراهم. بلا انا زعما بان لي قلت خويا باش l'Afrique هي خدامه اخي، شوف موريتانيا ولا شي حاجه. موريتانيا مزيانه اخويا، ما عندناش. انا زعما قلت باش يdétecter هذوك الناس مثلا، هذوك اللي عندهم فلوس، اللي خدامين بالوضع وداك الشيء ما كيطلع. واخا تيبغي يdétecter، تيdétecter فوق تيdétecter وكيطيح في الاخر CPM رخيص. هي بالنسبه ليه تما الفيسبوك، بالنسبة ليه l'Afrique راه عندهم باقي عندهم الحجر، فهمتي؟ مازال ما عندهمش ويفي. باغي كيشرقوا، كيضربوا بالحجر. هازين الشرب. والله باقي عندهم هذا الشيء، فهمتي؟ ولكن بداو بشوي بشوي، واحد شوي غتبدا تما من هنا واحد 7 سنين 8 سنين غتبدا كتشوف تما في l'Afrique CPM ديال المغرب، والمغرب كيولي عنده ال CPM في ال GCC، وال GCC كيولي عنده ال CPM. Oui، شي المغرب مازال غيطلع عليه ال CPM. دابا راه بدا كيطلع. فاش كنقول لك انا مازال ماشي هو طالع دابا، كراه مازال يزيد يطلع. عرفتي شنو هو ال CPM دابا؟ 5 دولار في المغرب. بزاف اصاحبي. كيطلع. دابا عاوتاني حتى المنافسه، كلشي كيطلق. فيسبوك كيفهم بانه راه صافي خاصو يطلع. كاين طلب. هادشي طرا في ال GCC. ال GCC كانت خاوية وكان فيها CPM بحالو بحال المغرب، بحال شي عاد. ماشي بحال l'Afrique، ما كاينش المنافسة صاحبي، ضروري انهم يكون ال CPM طايح بزاف. دخل ال ad library، تبغي تspammer في ال ad library في l'Afrique تلقى 500 ads، 600 ads في بلاد كامله. ماشي بحال المغرب 16000 ولا 20000. 20000، 25000. قول لي اخويا، كنتفرج دابا متبع هذيك ديال المفيد. الدورة ديال المفيد هي زين. المهم ما صراحة ما بانش ليا شي ضوء تمايا. شي علاش كنضحكوا دابا؟ التخربيق اخويا. شي سيمو لايف الحاجة الوحيدة اللي دار هي ديوكان، وتا هي ميته اصاحبي، حتى يوكان ميت باباها. خصهم شي update اصاحبي. صح. صراحة هذاك باش ما نكذبوش، راه طلعوا واحد ال service مفرقع في الخليج ما عمر بنادم ينسى. COD Network راه واه خويا، راه اللهم بارك، راه فلوس اصاحبي. وما انا كنت مسجل في COD Network. انا سجلت فيها، درت فيها دوره، ولكن ما عمرني خدمت فيها. لا انا ما عمرتش بها راسي فيها. product اخويا ماشي COD Drop صراحة خدامين فيها الدراري باش ما نكذبش. ولكن واحد اللعيبة باش تفهم هي تما عندهم كيفاش انت كتcommander stock من دبي للسعودية وتيجلس وكيتعطل. هذا هو ال plan. 3 شهور يا ربي، 3 شهور من دبي للسعودية راه واخا تجيها في الجمل اصاحبي راه غتوصل. ديما على رجلك اصاحبي. والله بزاف اصاحبي، دبي بينها وبين السعودية الحدود كتجلس 3 شهور. ما كملناش حتى جوج سوايع ديال الطريق اصاحبي. واخا تجي في القافلة. والمغرب شتي المغرب تتcommander من الشينوا stock من المغرب تيوصلك 12 يوم، من الشينوا المغرب تيوصلك 12 يوم، 15 يوم. لا 12. راه يقدر كاع يوصلك commander اخويا انا من تيمو 12 يوم اخويا بعد المرات. ال stock ديالك توصلك في يومين. واش شتي شوف شتي في l'Afrique، الا خدمتي في l'Afrique الا commandيتي stock من دبي توصل في 4 ايام. من دبي l'Afrique في 4 ايام. دابا اخويا داكشي الشركات ديال شي حاجة ماشي هي هذيك في ال COD Network باش تفهمني انا في هاد اللعيبة، وراه ما كانش هاد اللعيبة هادي، ما كانش يلاه ولا دابا هما يمكن كيقلبوا على ارخص وسيلة النقل اللي واخا كيتعطل كيقول كان يلاه ما نتعطل المهم حنا نربحوا. خويا هادو راه واخا يكونوا السياسة اللي خدامين بها. شنو هي الوسيلة اللي ثقيلة مثلا اللي غتجلس 3 شهور؟ ببوشه سلاحفات قافله. قافله واحد قرب توصل في سيمانه صاحبي، من دبي السعودية توصل في سيمانه قافله اخويا جمل. زيد انا حداهم اصاحبي راه على الحدود تقريبا يا راه على الحدود. واش هو يزفوا عليهم غير ال stock، يزفوا غير بيجيهم غيوصل والله. وراه في الحدود معاها صح. مشكل غتمشيو لهم في الطوموبيل واقيلا. واش باقي باو راه بحال بيننا وبين الجزائر تقريبا، بحال هكا. بغيتي بحال كاع هكا، تصيفط نفس stock الطراجة. من لا تصيفطو من المغرب تصيفطو l'Afrique، راه تيوصل في 4 ايام واش ولا 8، لا شي 8 ايام واقيلا، ما ياك. عرفتش 10 ايام. هذا صيفطو في رموك. وكيتعطل. ولكن كيفاش هاد ال plan مزيانه، ديال كتطيح دبي؟ عليك 70 درهم الكيلو، مزيانه. حلو، ولكن راه بالرجوله غالية صح، 70 درهم. ولكن فاش كتجي كتحسب حساب تلقى رابح شكون مزيان. ياخد ماشي بحال جبتها من الجملة؟ الشينوا ب 150 درهم للكيلو، راه فرق كبير طوب. oui. شنو كتعامل مع شي fournisseur هو اللي كيديهم لك ولا كديهم نتايا كتخرجهم ولا شنو كدير؟ من المغرب l'Afrique. اه. تتشوف اخويا انت ال fournisseur اللي شي بغيتي من fournisseur اصاحبي، ولكن راه غتقام عليك غالي اصاحبي، راه fournisseur تا هو غيبغي la paye ديالو اصاحبي. ما تشوف كاع انت fournisseur، كتشوف غير الجمال وصافي، تشري من عنده السلعه، تتشاري واحد خونا تيكون متفقين معنا في المغرب، تعطيها لك، كيعطيك شي ورقه، ما داكشي ما جربتوش، قالوا لي. كيدوروها بيناتهم اصاحبي، كتقام عليك غالية اصاحبي. المهم انا خويا تنعرف 80 درهم الكيلو ديالي نخلصها والسلام عليكم. يعني ما سوقكش انت كاع اصلا المهم شوف، تعرفها في افريقيا وصافي. فاش كتخدم مع ال service ما كتخلص حتى وزه، فاش كتولي خدام معاهم stock هما تيخلصوا، يدبروا راسهم هما الا وياهم. كنتي قديم معاهم اصاحبي كتجيب ماشي ليهم. ضروري، راه غير جوج ثلاث stock تيوليو تيخلصوا لكم. بحال COD Network. اه oui، COD Network، انا قلت لهم جيبوا لي من الشينوا، قلت لهم واحد ال produit ومازال ما داروش معايا حد. تيستيتي؟ مازال. هو خصك تيستي. oui. خصك تتوريهم في ال KPIs ديالو داكشي غادي زعما. ياك ضروري screen؟ ضروري. لوح لهم screen. صور لها فيديو ولا screen ولا علاش باش بيعرفوا من ال produit خدام في ديك البلاد ولا لا، ما تيستاش. بصح ما غاديش يريسكيو على produit ما في اي خدام. بلاد هادشي، دابا انت في المغرب كاع، انت في المغرب الا بغيتي تشري stock راسك وراه خصك تيستي قبل ما تشري. تيستي، oui اه. واش هما اللي غادي يشريو لك؟ ياك ماشي هما اللي غادي يشريو لك. هو لا، اللي في غيشريو لك اصاحبي. الاول 50 كيخلصوا 50. 50%، موراها تيوليو تيخلصوا 100%، هم تبقى تخلص انت. شكون هما؟ COD COD Network، كاع les Network. services كاينين، كاع les services. غا هو انت كتحدد لهم COD ال quantité ياك؟ تيعطيوك كاع حتى فلوس ال ads حتى هما تيعطيوها لك، ما كتبقى تخرج حتى شي درهم مازال. واش COD Network؟ وي. COD Network و COD Partner و COD in Africa و Coliswift، اي service اخي في اي بلاد. COD in Africa يخلصوا معاك النص. يخلصوا معاك نص غير في المرة الاولى، ماشي المرة سيبورتيوك الثانية اصاحبي. تيخلصوا 100%. اه ولكن والله راه فرنسا هادي. كتدخل stock فيها 20 حبه ولا 30 حبه. هي ولكن موراها ماشي يشريو لك شي حاجة. حتى 100 الا كان produit. من موراها صاحبي ملي كيجيو ولا تباعت لهم. ماشي ما كنطيح عليهم داك 3000 درهم اللي تيخلصوا، شنو هي كاع؟ ماشي قطعوا هادشي كان وما بقاش. COD in Africa هادشي اللي سمعت، ولكن ما عرفتش، قال لك حبسوا عليهم ال financement، ولكن واش بصح ولا لا ما عرفتش اخويا. راه حبسوا راه هما اللي خاسرين، راه باش تعرف هما اللي خاسرين. بنادم كان تيدخل معاهم 100 commandes في النهار، غيولي يدخل 5 جوج. ولا 10. جوج حتى ديك خمسة ما كايناش. ما يقدرش يسكيلي مازال بزاف. المهم اخويا تتعلم اخويا TikTok Ads. اه والله لا. ودير لينا شي فيديو يكون ناضي. ناضي. شتي اخويا تيك توك راه هو اللي رخيص اخويا، فيسبوك راه يدينا شوف، قلت رزقنا. لهاد الدراري، قلت لهم الناس دخلت تيك توك في المغرب وحق oui. الرب. شوف. في تايلاند. والله اخويا الا تيك توك كيدخلوا لي اكثر من فيسبوك في المغرب حاليا. ال CPM ديالو بعدا راه صيفطوا لي قبل ال CP وال CPM طالع طايح بزاف. الشيء والخليج على قداو ال CPM في تيك توك دولار ونص. اه صح. شوف شي المغرب تيك توك فابور. ال CPM حلاوة اخويا تيك توك، وتا تيك توك كيدخلوا ليه بزاف د الناس، عرفتي راه. المشكل ديالو هو اول حاجة minimum ال ads هو 20 دولار، تقدرش تحط اكثر من قل منها. ثاني حاجة هو اللي créatif في البلاصة كيتحرق. تم. في نهار هو تيمشي. مشى. خصك كل نهار campagne جديده، créatif. كل نهار. ولكن والله ولكن حرام. مع كتلقى ال campagne كتغمض عينيك كتحلم كتلقى ال sales كيف تم في 5 دقائق ما كاملاش. ال reach عنده كيضرب السقف. هادشي بالزوين اصاحبي. صافي. ماشي بحال فيسبوك ثقيل خصك 24 24 ساعة. ساعة باش تعرف. تيك توك 6 سوايع، 5 سوايع كتعرف. وقل كاع وساعة ساعتين كيجيب لك résultat واعرين اصاحبي. انا تسنيت ساعة ساعتين هو خصك تعرف الوقت اللي تلونسي فيه. هادي باش نمشي تيك توك نخلي الفيسبوك على خاطرو. ها خليه، والله الا احسن حاجة. شوف دابا، شوف دابا الا كنتي انت راه غتحل campagne جديد، اللهم سير تيك توك دابا اخويا. انت راه غتخلي فيسبوك، ولكن فاش غادي تمشي لتيك توك عالم ما جديد يناديكم. يقدر يتسد عاوتاني يمشيو لك فلوس، فهمتي؟ دابا انا جاني داك الدري اللي تيقول لي تيك توك ما تيك توك، جاي ما مصدعني في تيك توك، هو خدام به في الخليج، كيقول لي tester في المغرب، tester في المغرب. واحد الدري والله هو السبب كاع باش مشيت ل e-com، فهمت؟ سميتو عبدو، راه عبدو، عبدو ياك، عبدو. هي هذه. عبدو هذا كان في المغرب، هذا الدري في المغرب؟ لا، خدام في الخليج، هذاك اختصاصو الخليج. لا لا، ولكن هو واش كاين في المغرب ولا في اسبانيا؟ هو في المغرب اكادير، تبارك الله. اقسم بالله داك السيد كوما كان محال كاع واش نحل انا كاع شي store واقيلا في حياتي، وحق الرب. شجعك. شوف صراحة نكذب عليك، اقسم لك بالله. لا، اين store درتي انت؟ store يو كان ولا اين store؟ اه، store ديك الساعة باقي كنت كنقول لك يلاه باش ديك الساعة بنت في l'Afrique، وحق الرب لا هو اللي وراني يوكان، وراني هادشي كامل. يو كان درتوها بالضحك انا. ديك الساعة كنقول لك انا صحاب بيضاء. عرفتي، درتوها بالضحك. ديك الساعة كنعرف انا marketplace هي اللي كنعرف. قال في ايامات يلاه بديتي انت. فاش في 2024 ولا لا لا، شي 6 شهور بحال، ماشي 6 شهور، تكون شي شهر واحد واقيلا بحال هكا. مزيان اخويا، راك مسكين يا اخويا، في 5 شهور، اسمع، شي 6 شهور تقريبا راه بخير اصاحبي. هذاك الشيء كيجي شي واحد تيسحب لي واش انا طنطير، واش نقول له خويا راني بحالك اخويا، اللي فايتنا هو الوقت وعقلي وصافي والبحث صافي، ماشي زعما شي واحد كيجي. لا شوف، 6 شهور كافي اخويا تعلم ال e-commerce بجميع انا غادي بشوية قوالبها. فهمتي اخويا، 18 عام ما غاديش نطير ولا شي حاجه، باقي خويا بشوية هادي. ضربها ضربها، ما تابعك حتى شي مسؤولية هو. والله. شي تدخلها 5 دولار في النهار راه بخير انك انت. مخيره. احسن ما تخدم عند شي واحد. والله العظيم الدراري ال live بيت السنة من هنا دقيقة بركه. كنا الاولين على ساعه، درنا ساعتين. لا، درنا الاول ودرنا الثاني دابا. اه، الثاني دابا. وكاين سوء الحظ ما ستريميناش الاولى. ماشي مشكل، المهم هادشي الصراحة اللي قلنا دابا راه مفيد بزاف كاع تريكوردو. اه، والا ما ريكوردي، oui. صافي. دابا 57 دقيقة في ال record. واش باقي ناري ناري باش نابلودي، oui. خاصو خصو 4 قهوة يا سوايع. خويا، خصو جوج قهاوي ماشي قهوه. يتفردوا لي اخويا ويدخل القهوة يلوحوا لينا في يوتيوب. ما شاء الله انا كنريكوردي. صافي تسالى، يا الله يلا مع السلامة الدراري.